السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم وليد، مغربي بسيط بحالي بحال أي واحد فيكم. عندي طموحات، عندي أهداف، بغيت نوصل للحياة اللي كنت ديما كنحلم بها. ولكن الفرق اللي غادي ندير هو أنني قررت نوثق الرحلة ديالي ونتشارك معكم كل خطوة، كل نجاح وكل فشل، بلا تصنع، بلا زواق، بكل صدق وشفافية. البودكاست ديالي سميتو تحدي اصنع حياتك بنفسك، والهدف ديالو بسيط: نشوفوا واش فعلا اي واحد يقدر يبدل حياته في وقت قياسي، بلا ما يبقى ديما يأجل ويقول غدا نبدا، السيمانة الجاية نبدا، الشهر الجاي. حان الوقت نديرو الفرق دابا، واخا الظروف صعيبة، واخا عندك مسؤوليات، واخا عندك شكوك. الهدف من هذا البودكاست هذا ماشي مجرد كلام نظري، ماشي ديك الهضرة ديال التحفيز اللي كتسمعها ساعة ومن بعد كتنسى. لا، هنا غادي نهضر على التجارب الشخصية، على التحديات اللي غادي نواجه، على الاخطاء اللي غادي ندير، وغادي نشارك معكم النتائج بكل صراحة. الهدف هو نشوفو التغيير في الواقع، ماشي غير في الهضرة. هنا كيجيني السؤال: واش فعلا نقدر نبدلو حياتنا في اقل من 3 شهور؟ واش ممكن نحقق النتائج ملموسة بلا ما نحتاج سنوات طويلة؟ انا شخصيا ما بغيتش نضيع سنوات باش نوصل لاهدافي، بغيت نشوف تغيير سريع واقعي ملموس، وغادي نثبت لكم بالدلائل ان اي واحد فينا يقدر يحقق النجاح بلا اعذار. الاهداف اللي غادي نحاول نحققها في اقل من 3 شهور. حنا ديما كنسمعوا ان التغيير كيبغي وقت طويل، لكن انا باغي نجرب حاجة مختلفة، التغيير السريع المنظم اللي عنده خطه واضحة. في 3 شهور غادي نركز على 5 ديال العادات اساسية غادي تحسن حياتي: المواظبة على الصلاة اللي كينضبط في الصلاة كيكون منضبط في الوقت، في التوقيت، في داكشي اللي كيدير وسط النهار، واللي كيزقل الصلاة ضروري غيزقل حوايج اخرين. الانضباط في العمل، كيفاش نكون منتج يوميا بلا مماطله، ونخدم 8 ديال السوايع ديالي في النهار باش ندخل هذاك المصروف اللي نقدر نصرف. ممارسة الرياضة يوميا، انا انسان شوية نحيف، عندي البوا ناقص، بغيت من هنايا ل3 شهور نزيد 5 كيلو. وتعلم مهارة جديدة، كيفاش نكتسب حاجة جديدة اللي تقدر تفتح لي ابواب مستقبلية. و3 ديال السوايع يوميا للعمل في الويب او مصدر دخل اضافي. هادو كاملين غادي نطبقهم قدامكم، وغادي تشوفوا واش فعلا كاين تغيير بعد 3 شهور ولا غير حماس ديال البداية. الاهداف اللي كتبت الفوق سهلة وقدر اي واحد يمارسها يوميا. انا غادي نمارسها وغادي نقول لكم النتائج، وغادي تشوفوا معايا النتائج في الاخر ديال هاد 3 شهور. كيفاش غادي يكون البودكاست؟ المحتوى غادي يكون بالشكل التالي: كل اسبوع غادي نهضر على التطور اللي حققت، كل يومين فيديو قصير على شكل نصائح، تحفيز او تجربه جديدة على حساب. من بعد 3 شهور غادي ندير فيديو ختامي نشوف فيه شنو تغير، شنو ما تبدلش، وشنو الدروس اللي تعلمت وفين وصلت. انا ما غاديش نكون بوحدي في هذه الرحلة، اي واحد فيكم يقدر ينضم ليا. كل واحد يقدر يختار حاجة يبغي يبدلها في حياته ويبدا معايا، وحتى لو غير كيسمعني بلا ما يشوفني. غادي تشوفوا تجربه حقيقية امامكم، بلا زواق بلا خداع، ونتمناو نتوما تكونوا بلا زواق وبلا خداع. كيفاش غادي نتواصل مع الناس؟ انا باغي البودكاست هذا يكون تفاعلي، يعني الا عندك اقتراحات، اسئلة، تحديات، خليهم ليا في التعاليق. وإلا عندك تجربه بغيتي تشاركها ممكن تهضر عليها في حلقات، نهضروا عليها في الحلقات الجاية. الا عندك شي شكوك ولا ما متفقش معايا تقدر تناقشني. المهم هو نخلقوا نقاش حقيقي. الهدف هو نبنيو مجتمع ديال الناس اللي باغين التغيير، اللي باغين النجاح، اللي كيبغيو يشوفوا النتائج قبل ما يضيعوا السنين ديال حياتهم بلا فائدة. اخيرا، الى عجبك المحتوى دعم القناة ب like وتعليق وتابونا. لكن الاهم من هادشي كامل هو انك تحاول تطبق ولو حاجة واحدة من هذاك الشيء اللي غادي تشوفه هنا ان شاء الله، او اللي باغي تبدل في حياتك، وغادي تشوف الفرق في حياتك. حنا مع بعض تحدي اصنع حياتك بنفسك غادي يكون تجربة حقيقية. نتمنى نكونوا عند حسن ظنكم. نتلاقى ان شاء الله في الحلقات الجاية. السلام عليكم ورحمة الله.